والشرك والكذب والكيرة والبدة والنميمة والفواحش والبهتان والمعصية واستغفرت وقلت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله السلام لله وملائكته بالروح ورسوله واليوم الآخر والقدر خير والشر من الله والبعث بعد الموت أربعة من أمنت بالله وما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه وعلو بالإشانة تصديقه بالله. हाईजान मैं भी आपसे कुछ सवाल करना चाहता हूँ। आपकी कोशिश सुनाइए आप। नंबर 2